FM، الكلمة ليك. بالنسبة لسي بن عيسى قال اللجنة هذه نجم نعهدها، ما انا هو الوزير وانا اللي نقدم، مانيش بوسطاجي باش نوصل مشروعها للحكومه، وهذا كلامه هو. donc انا نحب نحط l'empreinte نتاعي وعندي مشروع نقدمه، هذا هو. كل واحد يتحمل مسؤولية وتبعات الخيارات نتاعو. اي واحد قال لست بوسطاجي والاخر قال لك اخدموا على رواحكم، معناها كل الفرق هنا. نعم. Cap FM، الكلمة ليك.